اطلع العب يلا. كان الله حل عنه. الو وين حبيبي؟ والله نزلت العب اخوي شوي بالحديقة. لا والله ما فيني، لا لا ما بحسن اترك اخوي والله. لا لا اوف يا ربي. طيب ماشي يلا، بس ما بنطول ها. لك لا يا عمري، لا لا صدقيني اكثر من 5 دقايق ما بنطول، بس اشتقت لك. لك ذاتا انا قريب منك. ايه ايه ما رح نطول خلص. محمود ليك انا رح روح اشتري لك اكلات وارجع، ما بطول ماشي؟ وانت العاب هون لبما انا ارجع، دقيقتين ما بطول، ومين ما بيجي ليحكي معك ما تقرب على حدا. يلا روح العب. كيفك عمري؟ اهلا الحمد لله. شو اخبارك؟ الحمد لله، مشتقت لك. وانا كمان والله كنت مشتاق لك كثير. وانا كمان اشتقت لك، بس ما فيني اتاخر مشان اخوي، يعني عفته هونيك. عمري يعني هلا بالزور بدي اشوفك، يعني انا ما صدقت ايمت طلعت من البيت لحتى اشوفك. لا بس عفته لحاله لانه. لك هلا شو بدك بهالحكي الفاضي؟ شو رايك نروح على الكافتيريا، نروح نتمشى؟ لا ما فيني اتاخر مشان اخوي عفته، بخاف عليه هونيك. يا عمري انتي والله كثير بحبك انا، يعني ما بعرف انا ما صدقت ايمت اطلع من البيت لاشوفك، وانت دائما بتطلعي لي حجة اهلك اهلك اهلك، هي فرصتنا. ايه فرصتنا، بس يعني اهلي شو بدي اسوي؟ واخوي هلا نزلوه معي مشان اخذه على الحديقة العبه. لك هلا ما حوصل شايفيه يلعب، خلينا ناخذ راحتنا، بدك تعي وقفي شوي خلينا نحكي. طيب يلا ما بدنا نطول. ما راح نطول عمري. تمام. خلينا نروح شي مكان حلو، شي مكان مناسب. غير نهار هلا مشان اخوي. مرحبا عمو. أهلين. شو عم تستنى عمو؟ بستنى أختي. أيوة. طيب وين أختك عمو؟ ما بعرف. والله مبين صحته حلوة ورزقه طيبة، والله مبين نظيف، صحته كويسة والله. عمو شي مرضان شي؟ لا ما فيك أي شي. والله كويس والله. تروح معي أوصلك لعند أختك؟ يلا امشي. عن جد نهفة قلت لك. لا شو؟ تأخرت على أخوي، أنا رح روح. لك هلا موتوا. لا لا بعدين بشوف. محمود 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 محمود. شفت لي اخوي شيء هيك صغير لابس انه برتقاني وحاطط طاقية. ايه هلا كان قاعد هون، اجى شاب مسك ايده حط معه شوي وراح. شو؟ انت متأكد؟ ايه متأكد. محمود اخوي. يا الله شو بدي اعمل هلا؟ يا ربي دخلنا. شو بدي اقول لمحمد؟ شو بدها هي؟ الو الو يا محمد، انا هلا بمصيبه كبيره، جيت لعند اخوي ما لقيته، الله يوفقك تعال ساعدني. إيه ماني فاضي، مشغول انا، مشغول مشغول. الله يخليك يا محمد، شو مالك فاضي؟ حلي عني دبري حالك، يلا سلام. يا الله سكر في وشي هالحقير. يا رب شو بدي اقول هلا لاهلي لابوي لعمي؟ وين راح اخوي؟ شو بدي اقول له؟ وين راح؟ علي محمد، ايش صار معك؟ والله وديته خلاص على المحضر. برافو عليك. حلو كثير. يلا ماشي خلينا نروح. يا الله خليني الحق اروح اخبر الشرطة.